كيغيبوا عليه بعض اللاعبات. اذا في هذا الاثناء الحكم كيعطي انطلاقة ديال المباراه. الكره عند فريق ديال خطيره، محاولة خطا فادح ديال ادم صاني كاد يكلف فريق الدفاع ديال فريق الوداد هدف يعني مبكر، ولكن الكره مشات لحسن حظ ان الكره مشات الركنيه. اول خطا كانت هذه فرصة الفريق ديال الوداد تمارا. غنتبعوا الركنيه اللي غتنفذ من الجهة اليسرى ديال الحارسه ايمان. اذا الكره 10 رفعات الكره، خطوة راسية خطيرة ولكن تدخل الحارس. ثاني فرصة الفريق ديال حاولت خطيرة، محاولة العذابه وتحت ناديه، ناديه اش غتعمل؟ ناديه جول. حاولت خطيرة، محاولة العذابه وتحت ناديه، ناديه اش غتعمل؟ ناديه جول. الهدف الاول لفريق الوداد، خطا ديال الدفاع سلمات الكره عند خديجة الرملي، خديجة الرملي، خديجة الرملي لعبات كره كبيرة باتجاه المسيح، مسيح نزلات كره بطريقة جميله، رجعت كره عند ماري كروز، ماري كروز غتلعب كره مع اشرتي، اشرتي رفعات الكره ولكن تدخل ديال الدفاع. ميسن هي اللي رجعت كره بالراس، مشات كره لعند مولده، مولده تدخل جميل ديال الدفاع، رجعت كره عند الدفاع ديال فريق هلال تمارة مرة اخرى في milieu terrain لعند اسيمينا اللي لعبات كره مع سلمى اماني، سلمى اماني تمريره مرة اخرى عند اسيمينا، رجعت كره عند اماني، اماني لعبات كره ولكن خدات كره وفاء، وفاء، وفاء خدات كره انطلقات كتمرر كره ولكن تدخل الدفاع، رجعت كره عند جميلو، جميلو ماري كريس ولكن ضاعت لها الكره، مشات كره عند اسيمينا، اسيمينا لعند اماني، عند اماني رجعت لها الكره، مشات كره تمريره لعند العسري، العسري لعند جميلو، جميلو تمريره، تمريره ولكن التدخل ديال فاطمة الزهراء نعيني، فاطمة الزهراء نعيني لعبات كره طويلة. اذا ندياي رفعات الكره، تدخل ديال الدفاع، رجعات كره عند اسيمينا اللي حاولت تلعب كره ولكن سلمى امانيه اللي استرجعت الكره. ندياي لعبات كره في الجهة اليسرى، بوكرين، بوكرين لعبات كره مع جبيلو، جبيلو في الجهة اليسرى غتحاول تراوغ جبيلو ولكن تدخل ديال هبه المسيح، مسيح لعبات كره مع اشرتي، ضاعت كره، اخذت كره عاصمينا عز زعر، زعر كانت محاولة، كانت محاولة الهدف الثاني ديال فريق الوداد الرياضي، خطأ هفوات دفاعية لعبات الكرة. كانت كرة نادية، نادية كملت.